انت تقول في تحدي. اقسم بالله لو يسويه ايه تحدثنا عن قرابس. الددسن ذي. نعم. لابو مرداع. وش التحدي؟ ايه لا تشدها مره. لا التحدي ها يركب الصندوق. كيف؟ من هنا من هنا اصلا كيف؟ من هنا؟ نعم. تكفى يقول لك الددسن. هم من كلام. اسمع ترى الرجال شهود. محمد هاته والله العظيم ان يجي الرجال. تكفى يا ابو مرداع. من وين؟ كيف تبي كيف؟ الو معك فرح يركب صندوق. تكفى يا عبود. ايوه تكفى يا عبود. تكفى يا عبود. عبود لا تساعد لا. الو حاله ايوه تكفى يا عبود. تكفى. ولك تكفى الو يا عبود. الو من هنا والله سهله. تقدر يا عبود والله تقدر. الكفارات تمسك فوق. وذب عمرك ذب عمرك. ولك الو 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 عبود تكفى كذا. ولك الو تكفى. الو ما يجي ما بحل. والله ما ولك الو الو يموت. ولك الو الو يعني ابونا الدكش.